اقترب من الله تقترب السعادة بك. ولعلني رغم احتياجي أنطوي وألوذ بالصلوات والخلوات. الناس تهجرني لعيب واحد والله يقبلني على عداتي. يعلمنا التكبير ألا نحزن، كيف نشكو علة والله أكبر. الله أكبر وعندها الأحزان في الأعماق تصغر. كل قلب بعد كسر سوف يجبر. كلما كبر الله في قلبك كلما صغر كل شيء بالمعنى الحرفي للكلمة. يا الله دعني أحبك للحد الذي أقف فيه أمام معصيتك، ولا أقترفها لأن حبك ينهاني.